السلام عليكم. عندنا هذا صمام دخول المياه مال الغسالة الأوتوماتيك أو الفول أوتوماتيك. هذا الصمام وظيفته الأساسية هو فتح وإغلاق، أي إغلاق وفتح دخول المياه. يعني هو مسؤول عن حركة المياه، يعني دخول المياه إلى الغسالة. هنا هاي الصوندة تتشكل مباشرة بالغسالة، هذا موجود كله بظهر الغسالة، يطلع من عنده بس هذا البوري. الصوندة مال الأبي مال المي تنشد هنا، فهنا عن طريق هذا يدخل المي إلى الغسالة. فهو يوجد من عنده السنجل يعني موتور واحد، والمزدوج، والثلاثي بعض الأحيان رباعي. فطريقة فحص هذا الموتور هو يعني هنا ملف، وأي ملف ينفحص أما بالسيريس أو بهذا الجهاز بالجرس. فنخلي هنا الأطراف انطانا قراءة، يعني ما بشي 4.6 كيلو أوم، وهنا نفس القراءة المفروض هنا 4.7. يعني هنا يعني الملفات هنا سليمة ما بها شيء. أما بالنسبة بعض الأحيان هنا هذا المصفي هذا مرات يصير بيه أوساخ، خصوصا من هاي الجهة يعني دخول الماء، فمن يصير أوساخ راح يعيق حركة المياه، وبهيك حالة راح الغسالة توقف عن العمل. فإحنا هسه إذا نريد ننظفه نلزمه ببلايس ونفره على كيف ويطلع. فنشوف هاي الأوساخ القليلة، هاي البياض هنا على أطراف همك وأوساخ، هذا ينظف بشكل جيد يعني بالمي مغسلة. مرات هنا تجي أوساخ يعني على كل المصفي. هسه هو هذا مصفي بس مدى يبين، هذا البياض صاير على مصفى مال مي، فمرات هنا ينسد ويعيق حركة المياه وبالتالي الغسالة توقف. وهذا هم مصفي هم لازم ينظف جيدا والرجعة. زين، إذا نظفنا هذا المصفي وبقى وفحصنا الملف شغال والمصفي ما بيشي، راح نلتجئ إلى عملية أخرى اللي هي فتح هاي الصمام أو فتح هاي الملفات على مود ننظف هذا الخروج. هسه هنا باع الأوساخ، هنا أوساخ قليلة، مرات تصير أوساخ وايد فيجب أن ننظفهم. فتح هذا الموتور هي هاي البلاغي 1 2 3، هاي 1 2 3، هذني نفتحهن كلهن البلاغي اللي هن هذني فاتحيهن، وبس نرفعه بكل سهولة. هذا هيجي يطلع، ذاك عفناه هنا، هذا هيجي يطلع. هذا بداخله قلب حديدي، هذا الجزء يحتوي على قلب حديدي، هذا القلب الحديدي، وهذا ملف مغنطة من تسلط عليه 220 فولت راح يتمغنط وينسحب ويسمح إلى المياه بالدخول. فهذا الجزء هو يحتوي بس على هذا القلب الحديدي وهذا السبرينج. هذا السبرينج نتأكد من عنده سليم ما بيشي، خصوصا من الرجعة لازم يعمل بسلاسة، لازم يعمل بسلاسة. فهو هذا الجزء. أما هذا الجزء يحتوي بس على هنا لاستيكة واشرات اللي هي هاي من تنضغط المي ما راح يدخل،
وهنا مثل سحب المي يدخل. فهنا اللاستيكة نرفعها ونتأكد من سلامتها. هسه هاي اللاستيكة نظيفة ما عليها أوساخ. هنا هذا هنا مصدر دخول الماء إلى الغسالة من هنا يطلع، هذا يكون ماء ما عليه أوساخ نظيف. نتأكد من سلامته والرجعة، وأيضا هذا نطبقه. وهاي كل العملية، كل ما يحتوي على هذا الصمام. تبقى شغلة أخيرة، إذا احنا تأكدنا من هذا الصمام شغال وهنا أوساخ ماكو ومن هنا أوساخ ماكو، يبقى الكارت الإلكتروني احتمال كبير ما يوصل هنا تيار. فبما انه هذا يشتغل على 220 فولت، فهاي الفيش نرفع فيش، هاي الفيشة وهاي الفيشة. احنا قلنا من هنا يجي تيار 220 فولت راح يسمح بدخول الماء من هنا لهنا، يعني الكارت الإلكتروني لازم يوصل إشارة هنا 220 فولت على مود يفتح يدخل الماء منا ويطلع من هنا يدخل إلى الغسالة. هذا المصدر هنا إلى الغسالة. فإحنا راح نرفع هاي الكليبسات ونخلي هاي الكليبسات مال القلوب. هذا قلوب، هاي الكليبسات نلبسها ونشوف نشغل الغسالة. إذا اشتغل هذا القلوب يعني ما بي شي. وهاي كل ما موجود أو ما يخص الصمام.